السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعار السيارات اليوم 23 جونفي 2021. خوتي أنا جبنا لكم السيارات اللي وضحتوها لنا في التعليق، اللي خاصته أي سيارة وضحها لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. بيجو 307 لاني 2005 الطاقة مازوت المحرك 1.4 70 شوفو اتش دي ماشية 238 ألف. كارت جريس صافية. المواصفات كليماتيزاسيو أبيس نوافذ إلكتريك. صبيغة فيها البارشوك. عطاولو 83 مليون. خوتي هذه السيارة موجودة في الدار البيضاء الجزائر. خوتي قراو البطاقة التقنية مليح قبل ما تعيطو المولاه. بيجو 307 لاني 2002 الطاقة مازوت المحرك 1.4 70 شوفو. اللون أسود. كاتيجوري صافية. المواصفات كليماتيزاسيو. السعر مولاه راه يقول 60 مليون وفيها مساعدة. خوتي هذه السيارة موجودة في بغلية بومرداس. خوتي قراو البطاقة التقنية مليح قبل ما تعيطو المولاه. بيجو 308 أكتيف الطاقة مازوت المحرك 1.6 92 شوفو ماشية 370 ألف. اللون أسود. كاتيجوري صافية. المواصفات كليماتيزاسيو. نافذة علوية أبيس. رادار خلفي انتبريار. نوافذ إلكتريك. الموتور يدور على الشارة. أعطاولو 87 مليون. خوتي هذه السيارة موجودة في تيرت. خوتي قراو البطاقة التقنية مليح قبل ما تعيطو المولاه. 206 لاني 2005 الطاقة بنزين المحرك 1.4 75 شوفو ماشية 330 ألف. اللون رمادي. كارت صافية. المواصفات جهاز انذار. نوافذ إلكتريك. فيها شوية صبيغة. السيارة مساعدة. خوتي هذه السيارة موجودة في عين بسام البويرة. خوتي قراو البطاقة التقنية مليح قبل ما تعيطو المولاه. 206 لاني 2001 الطاقة بنزين المحرك 1.1 ماشية 480 ألف. كارت جريس صافية. السعر مولاه راه يقول 50 مليون وفيها مساعدة. خوتي هذه السيارة موجودة في قلنا. قراو البطاقة التقنية مليح خوتي قبل ما تعيطو المولاه. بيكانتو لاني 2014 المحرك 1.2 ماشية 75 ألف. كارت جريس صافية. فيها رتوش في البارشوك على النظافة. السعر مولاه راه يقول 150 مليون وفيها مساعدة. خوتي هذه السيارة موجودة في عنابة. خوتي قراو البطاقة التقنية مليح قبل ما تعيطو المولاه. بيكانتو لاني 2015 المحرك 1.2 ماشية 160 ألف. كارت جريس صافية. المواصفات كليماتيزاسيو أبياس انتبريار جوندارياج. نوافذ إلكتريك. عطاولو 149 مليون. خوتي هذه السيارة موجودة في عنابة. نقراو البطاقة التقنية مليح خوتي قبل ما تعيطو المولاه. اكسنت جي ال اس لاني 2013 الطاقة غاز المحرك 1.5 91 شوفو ماشية 210 آلاف. كارت جريس صافية. المواصفات كليماتيزاسيو. نوافذ إلكتريك. عطاولو 125 مليون. خوتي هذه السيارة موجودة في سطيف.
نقراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. اكسنت لاني 2013 الطاقة غاز المحرك 1.5 91 شوفو ماشية 133 ألف. اللون أبيض كاتيجوري صافية. المواصفات كليماتيزاسيون نافذة علوية ABS رادار خلفي انتبريار جوندارياج نوافذ إلكتريك. السعر مولاه راه يقول 130 مليون وفيها مساعدة. خاوتي هذه السيارة موجودة في تلمسان المنصورة. خاوتي قراو البطاقة التقنية مليح قبل ما تعيطوا المولاه. بيكانتو لاني 2010 المحرك 1.1 65 شوفو ماشية 326 ألف. اللون رمادي فضي كاتيجوري صافية. المواصفات كليماتيزاسيون ABS انتبريار جهاز إنذار جوندارياج نوافذ إلكتريك. فيها راكور صغير في الكابو. مولاها راه يقول 90 مليون وفيها مساعدة. خاوتي هذه السيارة موجودة في الجزائر دراريا. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه.